انا بهذا الفورمه انا شحال هذه ما ترينيت داك الشيء درتي تاع انا ناكل منه العيب هذا وانا ما كنبغيش نجبد العيب انا ما كنقول حتى حاجه ما كنقول حتى حاجه واخا تكون كاع ما عرفش ما كتسوى والو انا ما نقولهاش حنا مربيين من دابا نقول لك اش كتسوى ما كتسوى حتى زفته ما رياضي ما بطل ما حتى زفته بطل المانيا ما بطل العالم ما والو وهذوك الناس اللي كتلعب معاهم كلهم ميتين لا انت لا خوك جوجكم هذوك الاثاث اللي كتجيبو باش تضحكوا علينا ما تضحكوش علينا ممكن تضحكوا على الناس اللي ما فاهمينش الرياضه مي حنا اللي فاهمين الرياضه هذوك الناس اللي كتلعبوا معاهم في اليو اف سي هذوك البطولات اللي ماشي بطولات وهذوك اليو اف سي راه كتلعب غير على ما يدخل داك كتلعب داك الماتشات على ما كيدخلوا الناس يتفرجوا في الصف بحال حبيب على ما تعمر القاعه تما فين كتلعبوا نتوما باش تقولنا بطل العالم راه ما كاين والو ما تخلعوناش ما تخلوناش في هذا الشيء اي باش نقول لك حنايا خليناكم كبار ما بغيناش نوريو العيب ديالكم المستوى ديالكم هابط والعالم كامل عارفها والعالم كامل كيقولها غير ما كيقولها لكم بوشكم حنايا حتى حنا المغاربه خصنا نكبروا بكم ما ميش بتيني انا وكتسب لي الطاسله ديالي وكتسب لي مي والدين ديالي انا غنوريك انا ما كنخاف من حتى واحد كنعرف الله سيدنا الله ينصرو عيد على هادشي ما تبقاش تخلعنا ما كتخلعوش حنا سيدنا مي عرفتيه بالصحة والراحة صاحبك فوق اللي بغيتي يدير سيدنا فوق راسنا وعينينا مي انت باش تجي تسبنا وصحابك ما حتى واحد ما يوصلك راك غلط حنا في الدولة دولة الحق حنا في الدولة دولة ديال القانون شنو بغيتي تصحابنا حنا في الجونجل ما تكونش غلط واللي كتقلب عليا تصيبني انا فين ما بغيتيني انا نكون ما عنديش مشكل مي تسب لي والديا غنوريك زعما صحابك بوطولة هذا دابا بهاد الفورمه اللي درتي دابا انا ندخل معاك الريو تلعب علينا تقول لنا انا سالينا جبتيني غتصيبني غير باش نتفاهم انا وياك فين ما بغيتي نكون تقول لي انا تسب لي والديا وامي والدين علام حيت انا درت كومنت عليك زعما شكون بغيتي تكون ما نهضروش عليك خصنا غير نحلوها لك ما باش نهضروا عليك ما كاينش عوم بحرك ولي في جهدك ديرو كاين الله الوطن الملك وكاين ربي حتى ما كتسوى عندي انا تفضل باش نقولها لك ما بطل ما تزفت بطل كما كيقولوا عليك ديال انستغرام وسالينا هذا الموضوع الله يعاونكم ولي كان شي حاجه انا مرحبا ما كيخلعني حد انت ما كتخليش كاع